بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله، سيد الأولين والآخرين، وخاتم النبيين والمرسلين، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأهنئ نفسي بجلوسي إليكم ومشاركتكم هذا الحفل الختامي في هذا المركز المبارك بإذن الله تعالى، مركز أبي بكر الصديق لتحفيظ القرآن الكريم، على أبي بكر رضي الله تعالى عنه الرحمة والرضوان والمغفرة، ورزقنا حسن الاقتداء به. وعلى هذا المركز أيضا مثل ذلك، ونسأل الله تعالى لنا جميعا التوفيق والتيسير والتسديد والفوز والقبول. هذا ولا شك أن العبرة بالعمل، فالقول كثير والادعاء يملأ الآفاق، لكن صدق هذا الادعاء إنما يتحقق بالواقع، وتحقيق هذا القول إنما يحتاج إلى تنفيذ. فلذلك قلت بأني أهنئ نفسي بوجودي بينكم، لأن هذا هو الحق والصدق، فالإيمان لا يتحقق إلا بالعمل. والله سبحانه وتعالى لا تنطلي عليه حيل المحتالين، فهو سبحانه وتعالى يبتلي عباده ليتبين الذين صدقوا ويعلم الكاذبين. ولطالما ادعى أناس منازل لم يصلوها فافتضحوا على رؤوس الأشهاد، وطالما دعا أناس إلى أشياء كبيرة فلم يحققوها، فما كانت إلا آمالاً أو أحلاماً. والناس اليوم في ميدان الحياة يتلقون أفكاراً كثيرة، فأصحاب كل فكر يدعون إلى فكرهم، وأتباع هذا الدين الحق بحاجة إلى أن يترجموا الأفكار التي يدعون إليها إلى واقع، حتى تكون سلعتهم مقبولة عند الناس، وإلا اتهموا بأنهم يدعون إلى نظريات غير قابلة للتطبيق، أو أنهم مجرد محتالين يضحكون على الناس بحلو الكلام، على أن السلع التي تعرض اليوم تعرض بوجه يجذب العملاء كما يقال، فلا يكفي أن يكون أهل الحق على حق لجذب هؤلاء العملاء أو الناس أو الجمهور، بل يجب عليهم قدر طاقتهم أن يعرضوا فكرهم الذي هو الحق بصورة
تدعو الآخرين إلى الانجذاب إليه والتعلق به، فهذه طبيعة البشر. فلا نستغرب أن يكون كثير من البشر من أهل الفساد، من أهل الكفر والعياذ بالله، لأن هؤلاء الكثرة يتبعون كل ناعق ويجيبون كل مارق، فلذلك لا يبالون بالحق. وربما يعتب على أهل الصدق تقصيرهم، نعم إن أدوا أمانتهم كما شرع الله فلا لوم عليهم بعد ذلك، لأن الهداية بيد الله تعالى وحده، وما واجب هؤلاء الدعاة إلا البيان، أما التوفيق فهو بيد الله تعالى وحده. فالسعي لتحفيظ القرآن أو لتحفظه فرض واجب على هذه الأمة بالقدر الذي تحتاج إليه وهي بحاجة إليه، لأن القرآن مصدر عزتها وطريق مجدها. القرآن هو حل مشكلها وحياة جسدها وروحها ودواء دائها والنور في ظلمتها والري لعطشها أو ظمئها والعلم من جهالتها والعدل في سياستها. هو مصدر كل خير وينبوع كل فضيلة وسبب كل هداية، وهو الذي يربط بين العباد وبين خالقهم، يربط ما بين الدنيا والآخرة، ما بين الأرض والسماء، ما بين الروح والجسد. فلا نطيق وصفه، وإنما حسبنا أن نصفه بما وصفه به منزله العليم به المولى سبحانه وتعالى مما بثه في هذا الكتاب نفسه من آياته. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، إلى غير ذلك من الآيات العظيمة. ولذلك فهذه الأمة إن أرادت العزة بعد ذلتها والحياة بعد موتها والاستقامة بعد انحرافها، فعليها أن تتمسك بهذا القرآن وأن تعتني به عناية بالغة تقدمها، أي هذه العناية، على كل شيء. وهذه الحلق في التلاوة والتدبر والتحفظ والتبين لمعاني هذا القرآن العظيم لا يستغني عنها أحد، صغيرا أو كبيرا. فبقدر ما يسعدني في الصور المعروضة من تزاحم هؤلاء الطلبة مع حسن نيتهم لتلاوة القرآن وتحفظه وتدبره، إلا أني أحزن في الوقت نفسه أن يكون هذا العدد القليل هو الذي يقوم بذلك. فأين بقية أفراد المجتمع؟ كم تساوي نسبة هؤلاء الملتحقين بهذا المركز أو المشتغلين بهذا الأمر بشكل عام، ولو لم يكونوا منطوين رسميا
تحت مظلة هذا المركز بتدوين أسمائهم فيه، كم عددهم في مقابل الجمهور العام لهذه الأمة أو لهذه البلدة أو لغيرها؟ هل يساوون 1 في 1000؟ 1 في 1,000,000؟ لنحسب لنقدر. حتى من قبل الذين حفظوا شيئا من قبل لا يمكن أبدا أن يستغنوا عن القرآن وعن هذه الحلق، من كبار أو فتية أو صغار، من رجال أو نساء، من أغنياء وفقراء، ممن يوصفون بأنهم مسؤولون أو لهم مراتب في الوجاهة والوظيفة، من الرؤساء والمرؤوسين، من الجميع، ما داموا يدينون بدين الإسلام. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. هل يحتقر أحد هذا الفضل ليتصور أنه سينال الأجر والمثوبة عند الله دون سلوك هذا الطريق؟ كم رأينا من أناس يدعون أنهم يريدون إقامة الخلافة في الأرض في خلال رحلاتنا المختلفة في الشرق والغرب، وهم منتمون لأحزاب إسلامية أو جماعات إسلامية، ولكن بمجرد أن أعلم أنهم لا يعتنون بالقرآن أو أن نستمع إلى استدلالهم بآية من القرآن وهم لا يحسنون تلاوتها، أو أنهم لا يحفظون من القرآن إلا بالقدر الذي يصلون به مع تعظيم كل القرآن، ولكنهم لم يبذلوا جهدهم للعناية بالقرآن إلا وسقط قدرهم في نظري، أنهم لم يصلوا إلى ما يبتغون أو إلى ما يرجون، فليسوا هناك، ليسوا مؤهلين لتحقيق هذا النصر المبين. لا أدعي بأن حفظ القرآن واجب على الجميع، وإنما أتكلم عن هذا الحس الإيماني الروحي القلبي الذي يستشعر حاجته الماسة إلى التعلق بكتاب الله عز وجل تلاوة وتحفظا وتدبرا، فلا ينقطع عن هذا القرآن العظيم، وإن اشتغل بشيء رغما عن أنفه فإنه يشعر كأنه جسد بلا روح، أو يخشى على نفسه أن يكون ممن هجر القرآن والعياذ بالله، أو أنه استعظم ما عنده من العلم ليقدمه على علم القرآن، أو استكثر ما عنده من الفكر والمنهاج في التربية والإصلاح على فكر القرآن ومنهاجه. فلا تستغربوا أن توجد أمثال هذه الجماعات منذ أكثر من قرن وإلى الآن لم تصل إلى نتيجة. هنا مكمن الخلل. يبدأ الأمر بالارتباط بالقرآن، كما قال أحد المفكرين بأننا نحتاج إلى جيل قرآني الذي يؤهل للنصر والتمكين في الأرض هو الجيل القرآني، له سماته مما لا يتسع المجال لذكره الآن. نعم، لا يقتصر الأمر على التلاوة والحفظ، بل يلزم أن يكون مع ذلك تدبر، بيان وتأويل للقرآن هو مبني على قواعد محكمة
ثم الانطلاق من القرآن لتزكية النفوس وإصلاح المجتمعات، ثم الاشتغال بالعلوم التي تخدم هذا القرآن مما يعرف بالعلوم الشرعية من علم تفسير وحديث وفقه وأصول وعقيدة وغير ذلك من العلوم المختلفة، بحيث يربى المجتمع على هذه العلوم بالقدر الأدنى الذي يحتاج إليه. ثم بعد ذلك يكون الاهتمام بالعلوم الأخرى التي تحتاج إليه المدنية أو ما يعرف بعمارة الأرض لتحقيق الاستخلاف في الأرض كما أراد الله سبحانه وتعالى، باكتشاف أسرارها والانتفاع من خيراتها وتمكين الإنسان فيها ليقوم بعبادة الله تعالى ويقيم العدل ويريح الإنسان والحيوان والجماد. فهذا أمر يجب العناية به، وأرجو أن نصل إلى ذلك اليوم الذي هو ابتداء هذه المرحلة، أن تمتلئ المساجد بالدارسين للقرآن، أن يسمع من البيوت دوري القرآن، أن نعيش مع القرآن ليلا ونهارا، يقام به الليل وتفسر آياته وتبين معانيه وتنشر هداياته بين العالمين. هذه أولى المراحل، وإلا فنحن لازلنا بعيدين جدا عن تحقيق المراد. فجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم ووفقكم لكل خير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إن عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم ألزم قلوبنا حفظ كتابك الكريم كله على النحو الذي يرضيك عنا، وارزقنا تلاوته وتدبره وحفظه وعلمه وبيانه وتأويله والعمل به يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.